السلام عليكم البنات، مرحبا بكم من جديد في القناه ديالي المتواضعه. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الطبق اللي كيجي رائع بالرز بفواكه البحر. غنحتاج الرز كلاصي، تقريبا انا عندي نص كيلو. غادي نحتاج كالامار، وغادي نحتاج كريفيت، وغادي نحتاج سيبيا بزيت العود، شويه ديال الملحه، شويه ديال الزعتر، وشويه ديال البزار. نمشيو دابا لطريقه التحضير. دابا البنات درت الرز ديالي في الكاسرونه، غادي نضيف عليه شويه ديال زيت البلديه، شويه ديال الملحه، وشويه ديال البزار، وغادي نضيف عليه الماء، وغادي نسلقو بطريقه عاديه. نضيف انا الماء مغلي. سلقت الرز من طبيعه الحال البنات انايا باش ما ياخذش ليا الطياب. غادي نضيف ليه الماء مغلي، وغادي نسلقو بطريقه عاديه، غير هو ما غاديش نخليه يتسلق بزاف. من بعد ما طاب لينا البنات الرز، انا غادي نغلف المول بابي الومنيوم، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا غنحاول انني نغلف المول كامل من الجناب باش يلقاو ليا فواكه البحر ديالنا فين يطيبوا. دابا غنضيف الرز. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه ما صفيتوش، بالعكس بقى فيه شويه ديال الماء باش يزيد يطيب لينا في الفران. دابا غنضيف عليهم البنات السيبيا على الرز بهاد الطريقه هادي. غنبدا ندير السيبيا شويه هنا وشويه هنا وشويه هنا ونستفها. هانتوما البنات دابا من بعد ما ضفت السيبيا على الرز، بطبيعه الحال الملاحظه اللي غنعطيكم هي انني الرز اللي درت جاني شويه قليل، فضفت الرز زدتو وعاودت زدت شويه ديال السيبيا والكالامار والكروفيت، لحقاش الكميه الاولى اللي درتيها على حساب نص كيلو، ولكن جاني شويه قليل. دابا بحال قلتي لي دوبلت المقادير. دابا غادي نضيف كالامار على السيبيا. وانتم كما كتشوفوا كنعاود نستف الكالامار ديالنا هكا الجناب اللي ما وصلتوش ليه في الاول. ودابا غادي نضيف كروفيت. بعض المرات انا كيكون عندي كروفيت ما مقشرش كنديرو، ودابا عندي كروفيت هكا مقشر موجود. وكيف العاده حتى هو غنحاول انني نصوبو هكا في الجناب. والبلايص اللي بان ليا خاويين من الكروفيت انا غنزيد عليهم. البنات من بعد ما ضفت الكروفيت ديالنا، دابا غادي نضيف مليحه. خليت هنايا هاد شويه هذا ما درتش فيه كروفيت لحقاش معايا الناس اللي ما كياكلوش كروفيت بنيه صغيره. وغادي نضيف بزار، واحد شويه ديال البزار. الطبق ديالي اليوم غادي نسموه بالبزار وملحه والزعتر وزيت العود، ما فيهش بزاف ديال التعقيدات. دابا غادي نضيف الزعتر.
من طبيعه الحال اللي باغي ينسم بشي حاجه واحده اخرى يقدر ينسم باليازير، يقدر ينسم باللي بغا. انا كيعجبني صراحه اليازير، ولكن كيجي زوين هكا الزعتر مع الحوت كيجي معاه زوين. ودابا البنات غادي نضيف هكا زيت البلديه، قطيرات ما نكثرهاش بزاف صافي. وغنعاود نغطي بابي الومنيوم. ونحاول نغطي الجوانب كاملين بابي الومنيوم. باش يطيبوا لينا فواكه البحر بخاطرهم وما يتحرقوش لينا من الفوق. من طبيعه الحال الا درناهم في الفران ما غاديش نشعلوا الفوق، غادي نحاولوا نشعلوه هي لتحت باش يشرب لينا داك الماء اللي بقى فيه ويطلقوا لينا فواكه البحر اللذه ديالهم. غادي نتقبوا شويه باش يتنفس لينا الطبق. ودابا غندخلوا الفران نشوفوه ان شاء الله الا طاب. دابا البنات خرجت البلا ديالي نشوف واش لي فخوي ميغ ديالي طابوا، لحقاش دازت نص ساعه تقريبا انا خليته في الفران هي نص ساعه. نقلبهم شوفوا واش طابوا، الصعيب نقلبوه هو في الفران. طابوا صافي. دابا غنقدمو. هانتوما البنات الطبق ديالي وجد. دابا غنقدمو في الطباسال. كنتمنى انه يعجبكم بالصحه والراحه، وان شاء الله تجربوه بصحتكم البنات. هانتوما